مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. حبايبي، فيديونا اليوم راح يكون روتين طلعة وفرة داخل كركوك. هنا بنات، شوف مثل ما تشوفون حضرت نفسي وجهزت الاكسسوارات من تلبسها. هنا طلعنا ويا بيت اختي واخواني ورحنا فرة داخل المول. هنا الطريق مالته، طبعا كان كلش ازدحامات والناس يعني كانت تشتري بيه كلش، يعني المول كان مزدحم ويعني بتخفيضات وحلو. هنا بنات، ورا ما كملنا من الفرة داخل المول رحنا الى يعني اخذنا رحنا لحم العجين، يعني اكلنا هناك لحم العجين ورجعنا للبيت. هي هاي كانت طلعتنا لهذا اليوم، يعني حابين نستغل العطلة وشوي نغير جو لان من زمان ما طالعين. طبعا هنا اني والاهل، وهذا شكل حبايبي. خلاص فيديونا، مع السلامة.